صاحبي راه ما كاين الحب، النموره. التماسيح عاوتاني هاد صافي دخل خصني نبدلها صاحبي، هذه صافي، هذه صافي قدام. شي فيديو ديال الديدين تصرف. كاين النمور، كتكون l'énergie، حتى دابا كاينه l'énergie. On est là pour faire les bêtises. واش الدراري، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. جديدة. مرحبا بكم في نهار جديد، énergie جديدة و réaction جديدة عليك. واحسن réaction في مجرة درب التبان. اليوم جيناكم بال part 2 ديال زواج عبله في حلقة عاشور العاشر. الدراري صافي صافي، هادشي اللي عندي ما نقول لكم، زعما ما عندي ما نقول لكم شي حاجة جديدة الدراري. كاينه حاجة وحده جديدة، الانستغرام ديالي ها هو هذا. كيفاش جديدة؟ هذه راه قديمة هذه. هذه راه ولات جديدة. لا الدراري شوف، غنكملوا الاجزاء اللي مازال مطلوبه. عاونونا الدراري، عاونونا، جات بحال فيها سعايه. لا عاونونا ب les likes، عاونونا ب les commentaires الدراري باش نعرفوا شنو خصنا نديروا، ماشي ب les likes. حتى les likes خصهم لا هذيك من اختياراتهم الخاصة، داكشي كيبقى اموراتهم الشخصية. الشخصية الا كانوا مشخصنينها معايا ما يديروش like. صافي هو موجود. انا كنقول لهم عاونونا على حساب les commentaires. les commentaires باش نعرفوا شنو غنديروا الدراري في الجزء الاول، الحلقات اللي مازال الاول. تعطيونيش الجزء الثاني تقولوا لي الجزء الاول حملوا دابا. تخربقوناش الدراري. الجزء الثاني ان شاء الله فاش نساليو الجزء الاول. يلا كيف ما ديما لك اول مرة كتشوفنا تهبط لتحت subscribe. بارك الله فيك، غادي يجيني انا والعاديه مخاطيني. حنا عندنا الانستغرام هذا كيما قلت لكم ولا هذا تما غتلقاونا ديما. سير على الله الصافي الصاحبي. ايه هو زواج عبله، بقينا في داك الكبير ضربوا الجرح كبير. هو ما تكسرش راسك يا مولاي، الامير بنيبان هو اللي راح يربح ال tournoi، غلبهم هو اللي ربح ال tournoi. زيد باباه الملك هذا بوشكارة غي كياك الملك بوشكارة راح يجي غدوه. مرحبا به على كل بوشكارة قايل لاباس عليه باينة مطبل. انا بنتي ماهوش عاجبها الحال، على بالي راك تخمم على مستقبل الامير عبله، ولكن مع الامير بنيبن ما يخصها حتى شيء. علاش انا بنتي كش ما يخصها؟ انا ثاني بنتي ما يخصها والو، بصح بنتي لازم لها امير على الاقل يعجب. هذا ما يعجبش فراه يعلف، كارثة هذا. بنيبن وقيلا اليوم نبدي تاكل في حياتك. لا لا مولاي، حنا في القصر ديالنا كل يوم ناكل كبش. الله يبارك، تما عندك 365 كبش في العام، تما عندكم دائما عيد في الدار. حنا ديما عندنا العيد. صح عيدك. الله يسلمك. ما تقلقش يا مولاي، بعد العرس الملك بوشكارة راح يدعمنا، هكذا نردوا الديون نتاع دحمانوس وفريناها. جبت الزرناج؟ غلا. لا ما جبت. والشاب بوزيد جبته؟ لا يا مولاي. الشاب بوزيد شت راك عكوتي على بالك. اما لا غير زيد جيب ماسا بوشافه، جيب l'orchestre symphonique، جيب. الله نحير فيك انا يا قنديل، ما تزيدش تهضر لي على العرس قبل la finale. اسمح لي مازال finale. مولاي عاشور العاشر، انا الجنرال فارس. لا عارفك، نعرفك، قلت لك caporal انا. نقدم لك الامير وسيم المتوحش من مملكة الوحوش. وسيم المتوحش. او شي واحد كفس. هذا باين هيك. Bonsoir مولاي. Bonsoir. الله. Bonsoir. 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 تسلموا ليه معولين عليه. اقعد واسيم، اقعد. واسيم. تفضل. ميرسي. وسيم تاو. مرحبا بك. Ça va؟ الحمد لله. وسيم الدراري. Trop fatigué من الطريق؟ لا لا شوية شوية mais ça va ça va. الحمد لله الحمد لله. يا لا غير وسيم المتوحش ولا ما عرفتش. دجاج. وسيم المتقال والمتوحش. مولاي عاشور، انا جيت المملكة تاعكم باش نلعب la finale ونربح يد بنتك عبله. يا عمري ماذا بينا ماذا بينا تربح. ولا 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 مع عطي له ياكل. عطية خصك معاه مشكل. نعم لازم لك تاكل وليدي. يا ميرسي مولاي. ميرسي. هذا ولا يربحوا في الساعة. وسيم عمر باش دير les bras باش ها l'avant-bras تقعد على بالك عندك. كعرف l'avant-bras معلمه. تفضل كول بصحتك ومرحبا بك عندنا. Merci beaucoup. بركي لا تقدر تجيب لي موس وفرشيطه، عبالك مولاي les bactéries دايرين حاله. Alors الواحد il évite le maximum. هذا راه خايف من البكتيريا، كي غدير معاه بنيبل. ميرسي. بنيبل غيتغدى به. هاك ها الفرشيطه وها الموس. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. شو كي كياكل؟ ما مصاش كاع واش تجيب لنا ما توحش، صدنا غير هذا القطوس هذا. العود اللي تحقره يعميني. يعميني. مولاي ما قالوش يعميني. شوف la carcasse، شوف القلب الداخل شافي. بالك مولاي هاد الهضرة الشاروخ انا الدراري، القلب ما يغركش المظهر، ديما حنا كنقولوا هو القوي. او يضرب واحد الحق. او يدوز واحد السيد يدوز مع اتاك 3 4 5 بالك 7 كاع من بنيبن كريته بالصوت. حتى ولا الدموع، هاك الدموع يسيلوا هاك. فكرني فارس وقتاش وقع هاد الحرب هذا؟ هذه واحد الحرب قبل ما نجي المملكة، كنتم عاد ما تعرفونيش. امير وسيم احكي لهم، احكي لهم، احكي لهم شنو كنت تحكي لي في الطريق، قول لها هذوك les techniques والحروب و les batailles تاعك. مولاي عاشور واش نحكي واش نخلي يا خا، انا كي نرفد السيف c'est la catastrophe، اللي نحكمو نذبحو. واو واو، يخافوني كاع وما فهمتش علاه. انا على بالي parce que انت متوحش، مش خروف معروف. صح مولاي، والله لا خروف. مولاي عاشور انا نضمن لك ستاد غدوه يتعمر، انا نحب الهول surtout كي يبداو يعيطوا واسم واسم واسم. سير واسم اليوم ما تاكل شي طريحه. Incroyable. واش قلت لي على العرس؟ قلت لك ما تحقرش العود اللي تعمي عين فارس. امير واسم بدا بيا نقدم لك الخصم نتاعك. Justement وراه ما شفتوش، ما تقولوليش خافني وما جاش. لا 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 لا، راهو هنا نيبل، راهو مقابلك. واو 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 واو، الوحش ولا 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 الوحش الكاسر. باقي عندك منطق. Oh mon Dieu. ولا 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 ولا، كياكل دجاجه، دجاجه فرشاب. على بخور عليه، دبر عليه واسم مسكين. مولاي انا في رايي بن هو اللي رايح يربح. واسم يدوزو مع اسف. علينا نحضروا العرس هكذا نهار la finale نكونوا واجدين ونتهناو. هذه اخر مرة تهضر لي فيها على العرس. تنشوفوا شكون اللي يربح. نجي نسمع الهضرة على العرس من عندك خلاص. الاول مرة السلطان كيضبط الامور ضد الوزير. تعصب. قضية فيها بنت ما مثل ما خلاش. الا بالرجوله دابا شوف تعطي بنتك لهذا صاحبي، ما زعما احتراماتنا للناس اللي دايرين كاين الريجيم، كاين l'entraînement باش بنادم ما يبقاش بحال هكاك، حيت ربي ما خلقكش هكاك باش تقول لي انا ربي خلقني هكا. كتخليني ساكت في هاد المواضيع هذا باش كتقيدني. زعما غا هضر. انا ما عنديش مشكل مع هاد الناس هادو، ولكن انا ما عنديش مشكل معاهم. بنتي نقول له دير الحل. ايوا شتي ها حنا ولينا فيها. غير لا كانت بنتك باغية هكاك شن بنتك واعية. كاين شي بنت اخوتها تبغي شي واحد، كتبوا لنا في ال commentaire واش كاينه شي بنت تبغي واحد بحال هكا. بوكريشه. لا ماشي قضية بوكريش، ما جاتش غير في بوكريش. واش بنادم قداش صح. كاين الشكاره عامرة كتكون عند الناس. هذه حالة خاصة، اسمح لي. سير على الله. بنيبن هذا بنيبن راكم تهضروا عليه. بنيبن مازال ما ربحش ولا راني غلط؟ وسيم مازال في الدمة. وسيم برهان مولاي وسيم المتوحش. تبعث لي للامراء قول لهم الكذباوي. الكذباوي. لا القابه الصادق الكذباوي. الكذباوي كهربوا. مولاي اذا سمحت لي، الحمام اللي عندي كاملة بعثتهم وما بقى لي حتى امير. الامراء اللي كانوا هنايا كاملة خسروا، ما بقاوش الامراء. مولاي انا وسيم المتوحش باش لقيته بالكشايف. ما تزيدش تهضر على ذاك وسيم المتوحش يرحم باباك. انا بنتي ما نبعثهاش دير avenir انا مع وسيم المتوحش هذا تاعك. كي سمعت اسمه انا قلت حاجة تزاقات هذا. شوف نفس الوقت كاين واحد اللعيبة بان راه كيما ما تبغيش تعطي بنتك لواحد شوف بحال هذاك بنيبل، ما غتبغيش تعطيها لواحد متوحش ماشي anti رجل، ما ضد الرجل هنا ولا يعني لو وقفوا عليك شي جوج اللي كان غادي هو وياه وقفوا عليه شي جوج غيخليها وغيهرب. واش راسك تبزطع. متوحش بان لي يخلع. لكن ما تعرفش المتوحش سيد رقاق. متوحش معناتها يتوحش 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 يماه. يتوحش يماه. برهان دوك هذا ال tournoi لازم نكملوه و la finale لازم تندار. La finale ضروري. ماذا بيا ذا وسيم المتوحش هذا نبدلوه. بدلوه باش مولاي الرطيطب. مادام ما كاين حتى امير الديناصور. اذا سمحت لي يا مولاي. تفضل تفضل. شو انا نقولوا علاش ما نبدلوا شي واحد من الجيش، نبدلوا له نغيروا له نديكيزيوه شغل امير ونبعثوه يحارب مع بنيبن. ديروه فارس. برهان قوانين ال tournoi ما يسمحولكش دير واش راك تقول. انا اللي ندير القوانين هنا. ها تجبر تجبر السلطان. وبرهان عنده الحق. Vrai. فارس لازم تبعث الواحد من تاوعنا من الجيوش، شي واحد صحيح، واحد اللي نقدروا نتكلوا عليه فارس، وجيبوا لي دوك tout de suite. يا مولاي انا الجنود تاوعي كاع راهم مبليسين، وكل الحرب التالية وخسرناها، انا بقى حتى واحد. غا هو. يا سيدي ودوكا كيفاش نديرو؟ سير على النور. ولا تقتل فيا مولاي انا. انا كل ما ديروني في بلاصة واحد راه يتخلط، وانا حاب ما ديرونيش كاع امير مولاي. وهذاك بنيبن هذاك انا ما نقدر نرجع. انت شكون فكر فيك انت يا خزرت باك رقبتي جات عندك خزرت فيك، ما فكرش فيك كاع، ما يجي في بالي كاع. ما يجيش في بالي كاع. انت t'imagines في روحك انت في la finale. ثاني ولي حبس من مخي انايا. انت وبنيبن. انت وبنيبن. ما تمسخرش نوري. كنت نشوف في الفلون هي كي كان يرشعت هذا ما كان. هو بقوت لا يبقى يحقره، يولي هو اللي باغي، فهمتي؟ عندما تحقروا الرجال. مولاي على بالي فاش راك تخمم. ما على بالكش، كي يقول لك ما على بالكش ما على بالكش، انا عارف. لا هاد المرة رقم، هاد المرة طغى السلطان، هاد المرة رقم معاهم صافي، السلطان طغى في هاد الحلقة هادي تجبر، حيت القضية فيها البنت. يا اخي لبنى بنتي يا ضحكتيني على بالك. هكذا راني علمكم في المسيد. يا اخي حاله يا اخي. قولي لي خير راكي تقراي مليح؟ Of course دعاء. Of course تقرا على برا. راني زعفان عليك على بالك، راهم les nerfs طالعين لي حتى لهنا. Why؟ كيفاش؟ عبله تظل في القصر وانت الريحة تاعك ما كاش في القصر يا بنتي، ولا ما تحبيش بابا لبنى. Sorry داري. هذه المرة شوفي Tuesday، بصح la prochaine fois راح نزعف عليك بزاف يا بنتي. Okay. كدير له خاطر. هذه بنتو تا هي من المرة الاولى. العدس ديالك يا ماريا، واش نقول لك؟ نقول لك تاكل في الجوع بنين تعجبهم كيف ديريه، واش عندك في ذوك اليدين يا ماريا؟ على بالك ماريا هادشي كله تزوجتي عليها، كي انا ما فهمتش نجمي هادشي هذا. الغدار الرجال السلاطين، السلاطين فيهم الغدار. لا بالرجوله ما فهمتش شنو اصاحبي، ماشي زعما شي وحده اللي خايبة وكطيب له مزيان، شنو اصاحبي؟ عجباتو راه زعما بحيت مازال صغيرة، كيفكر شي وحدين هكا زعما هو ما غايكبرش. ما خا غادي يكبر الراجل كيقول لك انا ما كنكبرش. خلينا من هاد الهضرة ديال الذكورية صح، القهاوي، الهضرة ديال مالي الطاكسي. دابا كتلقى وحده عمرها 16 عام مزوجه بواحد 50 عام. ايوا باها الورث sugar daddy. السلطة فكرتيني في السلطة حكاره خلاها الضوبل. لبنى leave us alone please. Leave us alone صافي، خليهم وحدهم باش خلي رازان توكلوا. ماشي رازان هادي مريم، توكلوا شي طبسه ديال اللوبيا. كبرت لبنى. ماشي وقت تبلعني اشورتان. واش تستق عندي؟ You should be ashamed of yourself. كامل شي اللي راك داير وتجي كي لي ما صرا والو. يا ماريا justement انا راني جيت ليك باش نفهمك. واش تفهمني يا شورتان؟ It's very clear. اشورتين بنتي تزوجت كيما تحب وداير tournoi وجايب I don't know who وتنقولي نخمم على صلاح عبله. Do you realize who she's going to marry؟ ما عجبهاش الحال. على بالي على بالي، هذاك هو ال problème. For God's sake بنتي ما تتزوج كيما هذاك elephant. علاش بالنسبة لك ماريا؟ انا راني حاب نعطي بنتي لهذاك البتيه. Stop the tournament. Tuesday ماريا Tuesday. ما نقدرش ما نقدرش. نعطي كلمة، انني حاب نصيب حل بلا ما تطيح الكلمة ماريا. Prince وسيم must win. لازم يربح. وسيم الواحد. وسيم. Prince وسيم. Prince وسيم. كاع ما يقنعنيش. هذاك لو كان انت تدخلي تعطيه بعيطه يطيح. كاش ما في الدوش. اشورتان انا على بالي واش ندير. اشورتان هيا دير صافي دبر عليه. المراة هضرت. شوفي لا مازالك شوية عدس. صافي شوف لا مازالك شوية عدس. كيفكر غير في الماكل. صغير صافي دابا غتفري هاد الدراري. شكون؟ النساء هما اللي كيفريو هاد الامور. مولاتي ماريا توكلوا شي مصيبة. برهان هيا توريك شنو دير داكشي مرحبا بالذكاء. بك مولاتي، خير ما جابك. لازم تعاوني برهان. شرف ليا نعاونك مولاتي. وسيم ياكل شي حلبة ولا شي مصيبة. البغرير صح مولاتي، بصح كان غير ما شقيتيش روحك. لا قولي لي باش نقدر نعاونك. ماشي ليك برهان، هذا type to Prince بنيبن. امير بنيبن. However خاصته حاجة اللي انت راح تزيد حلو. سامحيني مولاتي بصح ما فهمتكش. توكلوا دير له شي لعبه، شي حاجة كتنعس ولا شي لعبه، شي حاجة كترخيه، شي سم. What's this؟ مولاتي هذا شيء خطير، لو كان غير تحطيه. I have no other choice برهان، لازم نسلك بنتي، ولو كان ما ديرش هكا راك على بالك كاش تخلص ليها. مسكينه كتعذب باش تهضر. برهان يلا برهان دير لنا الحل. دربني بني مولاتي يصدق واكل. نفهمك. وعبلة تغيظني كذلك. صح مولاتي لو كان يسمع مولاي عاشور. ما تخافش برهان، دير واش لازم. الريح ما يقيس. And I'll take care of the rest. تقال ما يديرش داك الشيء. غيدير، ما يقدرش يصدق بني يخالف الاوامر. واكل عبله واكل كلش. يقص العالم بنيبل. يا بنتي على بالك ما نحبش كي نشوفك هكذا. هي بغات الامير الواسي نكون هكذا. وسيم المتوحش. وسيم الرطيب كان الخير. وزيد راني عارف واش راني ندير. متوحش في عقله. او جاب نيبل نديرو متوحش في عين والديه. جاب نيبل. واو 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 ودابا هي تخايله صاحبي. ضربك بالسقله. ولاتي ولا يا سيبي بزي لقيتك ولا حاب نهضر معاك. حتى انا نحوس عليك ويعطيك الصحة على les combats اللي درتهم. اذا باش توصلني على ال tournoi كون مهني، غير انا اللي نربح. الله يبارك. لا لا على بالي باللي قادور. قادور. عيطت لك في الحقيقة قالوا لي بلي تحب البغرير وراني جبت لك البغرير يا بنيبل. باجي وعلفو. اوه مولاي يا سيبي، بصح كيفاش على بالك بلي نموت على البغرير؟ مولاي نسيبك. وتش بنيبل اللي يحب البغرير معروف. هرب هرب هرب. عبله عبله. هرب لي ياكلك يدوزك مع البغرير. شوية وقت الساعة 10. اش بيا حبله يا سيبي؟ راك تعرف النساء راهي محيره عليك مسكينه. لا انا ما صبرتش، بصح ما بقاش قد اللي فات وتولي مرتي. صحيح. ياك شي باغي من يا سيبي؟ لا لا يا اخي انا عندي sciatique. نحاولي طبيب. c'est vrai عندك الحق، ما بقاش قد اللي فات. بصح واش نقول لك؟ معسل. كيحشي في الكرش. ويلي ويلي. يعطيك الصحة مولاي. بنين ها؟ ولا غير بنين. يلا زيد زيد. اشرب اشرب اشرب. ويلي ويلي ويلي. ابلع. ولا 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 قداش زيد لك وحده. كيضرب بالوحدة. وصلت مع 10 في داك الشيء. هيا بنيت. ما عارف لا ما عارف. قريب كليت لي صباعي. نطتكم. مالها؟ واش؟ في البلاصة. بيه في داك الشيء خدمت. خلعتك عمرك انا مريض. انا عم بالي قلت البغرير بالك راح يعطاكي لك l'estomac وترنتيك l'estomac تاعك اتاكيت البغرير. اتاكيت البغرير العشية. لا لا حاشا حاشا. غير انا اللي نتزوج بعبله. مولاي سيبي عبوك واش عجبني في بنتك؟ واش يعجبك في بنتي؟ كي تحشم لما شافت راجل يهضر مع باباها راحت. انا ثاني تعجبني فيك الحشمة يا بنيبل. الله يسلمك. بصح كاين حاجة. غير الخير. انا حساس. يا غير بزاف. حساس. وما نحبش كي يخزروا فيها. وال défaut تاعي كي غير نزعف. كي نزعف نضرب. ما شدش روحي. ما شدش روحك. غير ما كان تزعف باش ما توليش ما تشدش روحك. ودوك انا نوصي في القصر نقول لهم حتى واحد ما يخزر فيها. راك تسمع؟ مخلاف باباها يا اخي معليش انا اللي خسرت في بنتي. انت معليش بصح غير انت. غير انا. غير انت. المهم كي غير. زعما عندما تغير الرجال. الحبل يتقطع. زعما طاح كي والو. الناع. زيدو كلو داك الطبسه. ويلي فيلم. الغردقه يا سكان المملكة. ضرب. الله ينقص اليوم la finale امور la finale العرس ان شاء الله. المقابلة رايحة تلعب ما بين بنيبل امير مملكة حمستان والامير وسيم المتوحش. امير هاد السمية كنسمعها كنبقى بالامل غيهرب ما غيجيش. ورا هذا وسيم هذا. اجاج هرب. سرطاتو الارض. سرطاتو الارض. نوري ورا وسيم المتوحش هذا. ما جا حتى واحد مولاي. وراك رايح وراك رايح. مولاي غير اقعد اقعد. داتو لا دياري. امرك مولاي. قوة الخلع. هذا وسيم المتوحش يا اخي انت اللي جبته. يا مولاي مصيبة وطاحت لنا على راسنا. شنو مصيبة طاحت على راسك؟ هذه طاحت على راسنا كاع. ماشي قلت لي العود اللي تحقروا يا عميك ومانيش عارف ومتوحش انا ثاني داني على نيتي. اه وكيف نديروا دوكا؟ خلى لنا برية وقال لك جداتها طاحت مريضه راح يشوف. يا حسرة وهذه على ما قلت لي صباح راح يشوف مانو. مولاي يلزم لك تقوم وتعلن على الرابح. هذا باغي غير يسلك. كده. شنو كيقول هذا؟ لا ولا ولا بقات فيا انا الصراحة. يقول لهم ديت الامير هكذا اللي يقدر يتفارس مع هذاك اللي مولاي كل امراء بارزو ما بقى حد. اعلن اعلن. ايه صح شوشو هذا هو الوقت، شوف كاع راهم يستناو. لا دخل المتوحش في التالي. مسكين على ما جاياش. انا بقات فيا الصراحة. تزوج بهذا صاحبي شو كي داير؟ شي نهار يفيق يقصيه. يلا هو يدخل المتوحش. مولاي جا امير جديد حاب يضرب مع تليفون. شكون هذا؟ شي واحد زوين ولا تا هو كي شكون هذا؟ المنقذ هذا هو. هذا باينة في السن، باينة شي واحد. لا مالو هذا؟ تيباك. شكون هذا؟ ماهوش في قيمة الامراء. حراس حراس اقعدوا مكانكم. ها شو راك دير؟ راني ندافع على بنتي واش راني ندير؟ شكون هذا؟ نوري قل له تقدر تتبارس مع بنيبل. زيد لهنا. اوبارا هذا باينة شي واحد ولا هذا شي واحد طاغي. هذا هو الجنرال ديال القصة. هذا بعدا فورمتو ديال المحارب كدا. الضربة يوقع الضرب والجرح. هذه بنت ولا دري؟ ولا بنت واقيلا. لا دير الشعر والله ما عرفت واقيلا دري ولد. لا راجل غير من اللور داك. بنتنا بحال الشعر. اللحية عنده هي باين. ولا مازال هذا راه راجل، هو عنده اللحية وكذا. بن مكرر. ولا ترى اخر صندوق واقع. بني وقع والو بدا القرية. مازال شتو ما دار له حتى حاجة داك البس. عنده المعدة واقفة. الله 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 الله. شات. ولا كيغزر. هو يجبد الثاني. واو ما بغاش يقتلو. ضربو بكوب. شو الدراري التكنيك ديال هاد الغلاط ساهل، الخفة صح، الخفة والرشاقه، خفه دائما الخفة مع الغلاط. الغلاط ما عندهمش اصاحبي داك اش كيسميو حركة ثقيلة عندهم ال réflexe ثقيل في البلاصة، طراخ gauche droite شي خوي بدا وقف عليه شي غليظ غيقتل. مشى صافي صافي الله يدير الخير صاحبي واش كيطولوا هذا جايب ما عجبوش الحال. هذا يقول لهم جد ندير غير الخير ماشي نتزوج. 100% هو يكون في السير. هذا سميتو جواد، هذا كان معاه في الجزء الثاني. هو اللي تزوج بها. انا عرفت واش تزوج بها ولا مولاي. شكون هذا؟ جواد ما عندوش حق يبارز، ماهوش امير. هذا واحد من القصرين. من اليوم انا نرجعوا امير كش واحد يستني. ولدو وقيلا ولد الشيبان. غزار وقيلا ولد الشيبان يمكن. هادشي اللي بان لي انا. حتى هي عجبها، حتى هي طايحة. نقدها من الكليب لوكان. لا لا غيغدر. لا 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 عندك الدار بنيت. غدروا. لا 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 شكون هذا؟ بني يمرض ولا يموت. داروا لعبة البومبر اللي واه شحال كنكرهها صاحبي هاد اللقطة. عجبها الحال. ها هو ينوض عاوتاني. يلا نوض. ضربوا من اللور. كيتسمعش ربح. راه. عبله. ماش ربح الدراري. عبله عبله جيبي سير نضرب مك على عصبتين. عبله تفركت بالخلعه. الدراري حلقة فيها جميع الاحاسيس. صبوني صاحبي بنيبل صاحبي شو كي داير. بنيبل غدار. غدار صاحبي، انا كنكره الغدار يا صاحبي، كنضربو من اللورا صاحبي، ماشي رجله ما تلعب. يلا مشينا مشيو بحالنا صاحبي، تهلاو الدراري، بصحة فطوركم وبصحة سحوركم وتهلاو. تشوفوا.